أهلا بكم. من المعروف أن فترة الحمل في حياة أي امرأة هي فترة صعبة، حيث تكون الأم في تلك الفترة حريصة وحذرة في كل شيء، وتقوم بأي شيء في سبيل حماية جنينها وطفلها المنتظر من أي خطر محيط. وفي عالم الحيوان لا يختلف الأمر كثيرا، فخلال فترة الحمل تكون الأم في غاية الحذر أيضا، ويزداد حرصها على إبعاد الخطر عن نفسها من أجل الجنين. ولكن فمع ذلك هناك بعض الحقائق الغريبة فيما يتعلق بفترة حمل الحيوانات والتي لا يعرفها معظمنا. في هذا الفيديو سوف نستعرض معكم بعض تلك الحقائق والمعلومات الغريبة عن تجربة الحمل والولادة في عالم الحيوان. ابقوا معنا. الأفيال. تتراوح مدة حمل أنثى كل من الفيل الآسيوي والإفريقي من 20 إلى 22 شهرا، لذلك فأنثى الفيل من الممكن أن تلد مرة واحدة فقط كل 4 أو 5 سنوات، وعادة تلد طفلا واحدا، وفي بعض الأحيان تلد توأما. وعندما تشعر الأم باقتراب موعد الولادة تنعزل عن القطيع قليلا استعدادا للحظة المنتظرة، وترافقها بعض الإناث البالغات الأخريات لحمايتها ومؤانستها. ووقت الولادة تحيط الإناث بالأم في شكل حلقة لحمايتها وحماية الطفل من أي خطر محتمل. وعندما يولد صغير الفيل يكون مكتمل التكوين تماما، ويكون وزنه حوالي 100 كيلوغرام وارتفاعه متر تقريبا. وعلى عكس الطفل البشري لا تمر ساعة واحدة حتى يبدأ الفيل الصغير حديث الولادة في الوقوف على قدميه واتباع الأم والقطيع. الجمال. الجمال من الحيوانات التي تنفرد بصفات لا يمتلكها أي حيوان آخر، فهي قادرة على الحياة بسهولة في المناطق الحارة وفي أعلى درجات الحرارة، كما أنها تستطيع الصمود دون ماء حتى 50 يوما. كذلك فتكون أنثى الجمل شديدة الحساسية خلال فترة حملها التي تتراوح ما بين 360 إلى 440 يوما، وتلد أنثى الجمل ذو السنمين طفلا واحدا كل عامين تقريبا، كما أنها تلد واقفة. وفي اليوم الأول بعد الولادة يستطيع الوليد الوقوف والمشي واتباع الأم أيضا. أما في حالة الجمل ذي السنم الواحد فإن الوليد يكون أكبر حجما وقت الولادة، على الرغم من أن فترة الحمل لدى النوعين واحدة. السناجب. خلال فترة حملها التي تمتد في المتوسط إلى 35 يوما تكون أنثى السنجاب عاطفية جدا، ففي بداية الحمل تعاني من شدة القلق حيال الذكر، كما تكون عدائية جدا تجاهها. وطوال فترة الحمل تكون مزعجة وتقوم بحركات مفاجئة ويزعجها الضوء بشدة. وقبل الولادة ب3 أو 4 أيام تستعد الأم لاستقبال أطفالها جيدا، حيث تبدأ في إعداد فراش وسير لهم عن طريق نزع القليل من فرائها وترتيبه بشكل معين حتى يكون بمثابة فراش للصغار. ومع اقتراب الولادة يقل نشاط الأم وتتوقف عن الأكل والحركة إلى أن تلد صغارها بسلام. الفهود. تتراوح مدة حمل أنثى الفهد ما بين 93 و 103 يوم، ويولد صغير الفهد غير مبصر، ولكنه يستطيع فتح عينيه بعد 10 أيام من الولادة. في الغالب تلد الأم صغيرا واحدا وأحيانا توأم، ولكن كانت هناك حالة نادرة جدا حيث ولدت أنثى فهد 6 توائم. تقضي الصغار أول 3 سنوات في عرين الأبوين، وبعد ذلك تغادر مع الأم. الكلاب. الكلاب هم أصدقاؤنا الأوفياء، وبالتأكيد قد شهد كثيرون منكم ولادة كلابهم في المنزل. في العادة تكون مدة حمل أنثى الكلب حوالي 2 شهرين فقط، وربما لاحظ أحدكم أن الأم في تلك الفترة تكون كسولة للغاية، كما أنها تكون في غاية الوداعة واللطف أيضا، وتتوقف عن النباح كثيرا. ولكن العكس قد يحدث إذا شعرت لوهلة أن جنينها في خطر. وعلى عكس معظم الحيوانات على قائمتنا، فالكلاب عادة تلد في المرة الواحدة ما يتراوح بين جرو واحد و15 جروا. الحمير الوحشية. يستمر حمل أنثى الحمار الوحشي في العادة إلى عام تقريبا، وخلال تلك الفترة تبقى الأم والأب أيضا في حالة حذر وانتباه لحماية الجنين. وأثناء الولادة يبقى الأب بجوار الأم لا يفارقها لحظة حتى بعد أن تضع مولودها بسلام، فهو يبقى لحمايتها وحماية الوليد من الخطر. وفي العادة تلد أنثى الحمار الوحشي طفلا واحدا، ونادرا يحدث أن تلد توأما، ويكون وزن الصغير وقت الولادة 30 كيلوغراما تقريبا، وبعد الولادة
ب10 دقائق يقف الوليد على قدميه بعد محاولات، وخلال 5 دقائق أخرى يخطو خطواته الأولى، وبعد نصف ساعة يمكنه قطع مسافة غير قليلة بمرافقة أمه. الغوريلا. تتشابه الغوريلا مع الإنسان إلى حد ما تشريحيا وفسيولوجيا وسلوكيا أيضا، حتى أن مدة الحمل لدى الغوريلا هي 9 أشهر كالإنسان، وخلال فترة حملها تعاني أنثى الغوريلا من تقلبات مزاجية حادة، وعادة ما تحمل الغوريلا في طفل واحد في البطن الواحدة، ويكون وزن الطفل حديث الولادة أقل من كيلوغرامين. وكما في الإنسان أيضا يعتمد طفل الغوريلا على الأم منذ لحظة ولادته في كل شيء، فهو يعتمد عليها في طعامه وحمايته والاعتناء به، إلا أن يبلغ من العمر 3 سنوات فيصبح معتمدا على نفسه مدى الحياة. الباندا. كثير من الناس يحبون دب الباندا، فهو حيوان وديع ولطيف، ولكن الكثيرين أيضا ليست لديهم فكرة عن طبيعة حياة الحيوان أو مدى الصعوبات التي تمر بها الأنثى خلال فترة حملها. في المتوسط تمتد فترة حمل أنثى الباندا إلى 3 أشهر، وخلال تلك الفترة تكون الأم متقلبة المزاج، كما تحب أن تكون مدللة أيضا، سواء كانت تعيش في البرية أو في حديقة الحيوان. في العادة تلد الباندا طفلا واحدا في المرة الواحدة، وأحيانا توأم، ونادرا جدا ما تلد الأنثى 3 توائم. ويكون طول الباندا حديث الولادة حوالي 17 سنتيمترا، وأقصى وزن له 200 جرام تقريبا. وبعد الولادة تبدأ الأم في إرضاع الوليد ولا تتركه ولو للحظة واحدة. وجدير بالذكر أن دب الباندا أذكى مما يعتقد الكثيرون، ففي إحدى المرات عمدت أنثى باندا في حديقة حيوان بتايوان إلى الادعاء بأنها حبلى لمدة طويلة بغرض الحصول على الدلال والطعام والمعاملة الجيدة من الحراس. النمور. تتميز تلك الحيوانات المفترسة بالقوة والسرعة والمرونة، بالإضافة إلى ألوانها الخلابة أيضا، ولا يمل النمر من استعراض قوته ومهاراته في الصيد يوميا. ولكن على الرغم من كل ذلك فالنمر لا يولد بكل تلك القوة والمهارة، ولكنه يولد غير مبصر وضعيفا تماما. وتستمر مدة حمل أنثى النمر حوالي 105 يوم، وخلال تلك الفترة تكون الأم في غاية الحذر واليقظة، وتقوم بمساعدة الأب بتفقد المنطقة المحيطة باستمرار لتأمين نفسها والجنين. القطط. لا تتوفر معلومات كثيرة حول صغار القطط، فهي غامضة إلى حد كبير كما عهدناها دائما، ولكن من المعروف أن أنثى القط تكون هادئة وأكثر رزانة خلال فترة الحمل، فهي تأكل أقل وتنام أكثر، حتى أنها لا ترغب في اللعب إطلاقا، ويستمر ذلك لمدة 2 شهرين كاملين وهي مدة الحمل. وفي العادة تلد الأم أكثر من طفل واحد في المرة الواحدة. الدلافين. تلك الحيوانات البحرية اللطيفة والمحبوبة تواجه صعوبات مختلفة هي الأخرى خلال فترة حملها، والتي تستمر لعام كامل. وخلال تلك الفترة تعاني الأنثى من صعوبة في السباحة بسرعة، وتغير من طريقة حركتها بشكل كبير. وخلال الحمل يزيد حجم الأم بنسبة 50% تقريبا، ويصبح جسدها عريضا، وتجد صعوبة كبيرة في تحريك الذيل خلال الأسابيع الأخيرة من الحمل، وتفقد مرونتها وقدرتها على الطفو فوق سطح الماء بسبب ثقل جسدها. لذا فتضطر الأم إلى بذل جهد إضافي في الحركة بنسبة 14% كي تتمكن من الطفو. الظباء. تتراوح مدة حمل أنثى الظبي ما بين 265 إلى 310 يوم، أي ما يعادل 10 أشهر تقريبا. وتلد الأنثى صغارها عادة خلال الفترة ما بين شهري إبريل ويونيو. وقبيل موعد الولادة تستعد الأم لاستقبال صغيرها المنتظر باختيار مكان جيد للولادة، ولكن عليها أن تخيف الظبيان الأخرى أولا في المنطقة لتأمين نفسها وطفلها. ووفقا للإحصائيات فحوالي 74% من الظبيان تولد خلال النهار في المروج، وحوالي 23% تولد في الغابات، وال3% الباقية تولد في الحقول. الزراف. تتراوح مدة حمل أنثى الزرافة ما بين 14 إلى 15 شهرا، وخلال فترة حملها تعود الأم إلى نفس المنطقة التي ولدت بها، وتلد أنثى الزراف واقفة، ومن ثم فعند الولادة يسقط الطفل على الأرض من ارتفاع 2 تقريبا. ولكن المدهش أن ذلك لا يمثل خطرا على الوليد الذي يكون ارتفاعه عند ولادته حوالي 2 وزنه 50 كيلوغراما. وبعد ساعة من ولادته يقف صغير الزراف على ساقيه التي ما زالت ضعيفة إلى حد كبير، ويبدأ في المشي والجري أيضا.
الخيول. تعتبر الخيول من الحيوانات ذات فترة الحمل الطويلة، حيث تتراوح فترة حمل أنثى الخيل ما بين 335 إلى 340 يوما، أي ما يعادل 11 شهرا تقريبا. ونادرا ما تلد أنثى الخيل أكثر من طفل واحد في البطن الواحدة. وجدير بالذكر أن الخيول تتميز بأمر غريب فيما يتعلق بالولادة، وهو أن فترة حمل الأم في جنين ذكر تكون أطول من فترة حملها في جنين أنثى. إذا كنتم تعرفون السبب شاركونا به في التعليقات. شكرا على المشاهدة، وأخبرونا في التعليقات أي من الحيوانات التي استعرضناها على قائمتنا اليوم قد أذهلتكم تجربة الأمومة خاصتها، وأدهشتكم معلومات وحقائق تلك التجربة بالنسبة لها. ولا تنسوا إذا أعجبكم الفيديو اضغطوا لايك وشاركوه مع أصدقائكم على مواقع التواصل الاجتماعي، وللمزيد اشتركوا بالقناة. ولا تنسوا أيضا تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.